يعني في الحي الشويبير كما كنشوفوا، وطاح في هاد يعني في هاد الحفرة اللي كنشوفوا. هاد الحفرة هانتوما كما كتشوفوا مباشرة من حي الشويبير. كما كتشوفوا مشاهدي متابعي قناة 13 بالعربي، هذه حالة مدينة جرسيف. صاحبي غير باش ما نشدكش معايا العزيز، كتسمع؟ لا غير ما نشدوش معايا. ايوب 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 خويا غندوي. كما كتشوفوا مشاهدي ومتابعي قناة 13 بالعربي، كما كتشوفوا عاونوا الاخوان. هذه هي الحالة ديال مدينة جرسيف، هذه هي الحالة. عيب وعار، عيب وعار، والله الا عيب وعار، عيب وعار، عيب وعار. يعني السياح يجوا عندنا للبلاد ديالنا ويضحكوا علينا بحال هكا، عيب وعار، عيب وعار، عيب وعار، والله الا عيب وعار. هذا هو اللي كنهضروا عليه، هذا هو اللي كنهضروا عليه في مدينة جرسيف، هذا هو اللي كنهضروا عليه في مدينة جرسيف. عيب وعار، والله الا عيب وعار. عليكم السلام ورحمة الله. بحضور الشرطة مشكورة في هذه الأثناء. مؤسف والله العظيم إلا مؤسف مشاهدي ومتابعي قناة 13 بالعربي، مؤسف جدا نشوفوا بحال هذه الحالات بالبلاد ديالنا، يعني في صمت المسؤولين، في صمت المسؤولين كما كنشوفوا. راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أين هي المجالس المنتخبة يعني اللي غادي اللي يعني هي المسؤولة على المسؤولة الأولى على يعني هاد الحفاري وهاد المأساة اللي كنشوفوا فيها حنا اليوم امام الواقع، امام الواقع. والناس يعني السياح غادي يبقاو يتكلموا على المغرب بهذا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللي يعجز اللسان عن الكلام، يعجز اللسان عن الكلام. حضور الشرطة مشكورة على وجه السرعة.